ليه البيزنس انجلش مهم؟ وليه لازم تتعلمه دلوقتي؟ والاهم، ازاي تتعلمه في 90 يوم بس؟ البيزنس انجلش مهم عشان هو اللي هتستخدمه وانت بتعمل برزنتيشن في شركه مالتي ناشونال، وهتتكلم بيه في الانترفيوز، وهو لغه التواصل اللي بيستخدمها اصحاب البيزنس في مفاوضاتهم واجتماعاتهم وايميلاتهم. وده اللي بقدمه لك في مجموعه كتاب بيزنس انجلش، جمعت لك فيها كل المواضيع اللي هتحتاجها في البيزنس بحيث تتعلمها في 90 يوم بس. الكتاب الرئيسي متقسم ل7 فصول رئيسيه و70 موضوع فرعي، واكثر من 4000 جمله شائعه في البيزنس. كل فصل فيه قصص، محادثات، سيناريوهات واقعيه واهم الجمل المستخدمه. وخليني اقول لك بالتفصيل على محتوى الكتاب. اول واهم فصل خاص بالانترفيو، وده هيخليك تجاوب على كل الاسئله بكل احترافيه، سواء الانترفيو كان في شركه جديده او انترفيو خاص بترقيه لمنصب جديد. كمان كل انواع الانترفيوز هتلاقيها، سواء الفردي او اللي قدام اداره الشركه. تاني فصل خاص بالايميل، هتتعلم ازاي تكتب ايميلات بشكل احترافي، وايه هي اهم فقرات الايميل، وايه اشهر الجمل المستخدمه في كل فقره. كمان هخليك تستخدم الاي اي عن طريق برومبتس احترافيه تساعدك في كتابه الايميلات، يعني بتاكد زرار هيبقى عندك عشرات الايميلات. ثالث فصل، وده فيه كل حاجه تخص البيزنس ميتينجز، ازاي تتناقش مع اللي قدامك وازاي تقترح حلول، وبنقدم لك سيناريوهات كتير محتمله وازاي تتعامل مع كل السيناريوهات دي بكل احترافيه. الفصل الرابع وهو البرزنتيشن، وهتتعلم فيه ازاي تعمل اي برزنتيشن، وايه هي فقرات البرزنتيشن الاساسيه، وايه هي الجمل والمصطلحات اللي المفروض تستخدمها. الفصل الخامس بقى وهو التفاوض، وده من اهم الفصول لانه هيعلمك ازاي تتفاوض على مرتبك والتاسكات المطلوبه منك، وازاي تتفاوض مع عملائك وموردينك سواء كنت موظف او صاحب بيزنس. الفصل ده ليك. الفصل السادس مش هتلاقي زيه في اي كتاب او كورس عن البيزنس انجلش، وده مقسوم لجزئين. الجزء الاول خاص بمهارات التواصل اونلاين، هتتعلم هنا ازاي تتواصل بشكل بروفيشنال على برامج زي زوم، ماسنجر، جوجل ميت. الجزء الثاني خاص بلينكد ان، ازاي تظبط البروفايل بتاعك وتبني شبكه علاقات عليه. اخر فصل هو التواصل الاجتماعي في بيئه العمل، هتتعلم فيه ازاي تعمل محادثات قصيره مع زمايلك، وايه نوع اللغه اللي تستخدمها مع مديرك، وازاي تطالب بحقك بشكل احترافي بدون ما تزعل حد منك. تخيل بقى لما تتعلم كل الحاجات دي، كم الفرص اللي هتجيلك هتبقى قد ايه. الكتاب بيجي معاه 5 هدايا مهمين جدا. كتاب خطه ال90 يوم، واللي هتلاقي فيه طريقه مذاكره المجموعه بالتفصيل. في الخطه هتعرف هتذاكر ايه بالظبط وهتذاكره ازاي، وهتشوف مستواك وهو بيتطور قدام عينيك يوم عن التاني، وده هيوفر عليك مجهود كبير كنت هتبذله في التخطيط لنفسك. الكتيب الثاني هو الكتيب الانجليزيه للسفر، هتلاقي فيه كل حاجه ممكن تتخيلها عن المواقف اللي هتقابلها خلال سفر، من اول المطار لغايه التعامل مع مكاتب الصرافه والبنوك او حتى شركات الاتصالات. الكتيب الثالث هو عباره عن محادثات بتغطي 20 موضوع من مواضيع البيزنس المشهوره، ولكن محادثات اكثر تخصصا وعمقا زي التسويق والمحاسبه والاقتصاد والذكاء الصناعي. الكتيب الرابع هو كتيب فكر بالانجليزي تتكلم انجليزي، وده هيحل لك مشكلتين: البطء في الكلام وان اللي قدامك يفهم انت محتاج تقول ايه. اخر حاجه هي ان المجموعه متسجله باكسنت امريكي من المتخصصين عشان تساعدك تنطق كل كلمه وجمله بشكل سليم. اطلب الكتاب دلوقتي مع الهدايا المقدمه وهيوصل لك لغايه البيت.